البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم هادشي راه كنت قلت لكم، شوفوا كنبان في هاد الحديده. كنت قلت لكم البارح غادي نمشي معروضة عند صاحبتي هنا المرجان السكنه، ودابا حيت اختي خليته لكم حتى اليوم عاودت معكم. السلام عليكم، كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ريتا سكتي كنصور. غدا انا ورتوجه ان شاء الله باذن الله. صاحبتي سبقاتني حيت كنا غنديروا inDrive نمشيو كاملين، كنت تبارك الله هي مع الوليدات وانا عاوتاني غدا غير انا وريتا وئام ما بغاتش. لبست غير جليليبتي هذه البنات صافي، وهزيت اختي صاكي والشال ديالي. درت غير البنات غير l'écran، درت غير داك l'invisible ديال سيلبيو صافي، ودرت واحد شوية ديال مرطيب، هادشي اللي درت. يلا البنات دابا انا غنمشي نشد المركوب. ريتاج راه غادا كتبكي، ما بغاتش تلبس ليا الجاكيطه وتضربتها عاد لبساتها، قالت لك والو تمشي غير بالكسوة. وعرفتوا واحد البرد عندنا في مكناس ما نقولش لكم، سميقلي سميقلي سميقلي. يلا البنات خليكم معايا. توجا سبقات غضبانه غضبانه، عارفه الطريق ها كتجاوبنيش. الله يا ربي تعودنا البرد قاصح. انا شحال لابسه ولابسه الجلابه غليظة ثاني سمحات فيا البنات، سمحات فيا. شوف انا الضو علاش ما كيشعلش في النهار. قطة دخلات هربات لك القطة ودخلات، خليها تولي بوط قتلني بصبعها. احنا خرجنا للضو الشميشه راه غير الجو بارد واخا الشمس. والباب الحديد والتنفر ما ندير خايط. ها هي تكلمي تكلمي. شوفوا قالت تمشي غير بديك الكسيوه بلا جاكيطه والسمت البرد. ها هي غضبانه، دوري يهديك الله تيهديك الله. تكلمي المتتبعات. هذا هو واقع ريتاج واقيلا اللي كان صغير تيطلع عندنا. ها انت درتي كلشي على القطاط. ها هي سير يلا سير. طلعت لبسيها رجعات له. ما زيدي ما تقاساش، ما شاداكش والله ما شاداك، شاده راسك مبغاش تهضر معاكم غضبانه. ما بغيتيش تباني يا نهاري، ما كتبانيش والله ما كتباني. يا ربي لقاو شي طاكسي. هاجر مشات البارح، جا والد قال لي فين تيتاج؟ قلت له راه في المدرسة. الناس كيشوفوني شاده التليفون كنهضر كيقولوا هذه وقيله مسكينه الغلاو والازمة مشى لها الفريخ. يا ربي لقاو شي طاكسي يا ربي. يا اختي ها هي رتوجه غضبانه وتا ما بغاوش يشوفوك. يلا البنات ان شاء الله نركبوا ونوصلوا وحنا معاكم. هنا البنات كنا دزنا انا ورتوجه للمخبازه، بغينا نشوفوا شي حاجة هكايا نديوها معانا. شوفوا ريتاج كتعزل صراحة، عندهم داكشي زوين، ولكن ما المهم بالنسبة لهادشي الكريم راكم عارفين ما غيليقش تديه معاك، والطاكسي داكشي ما كيبقاش صالح صافي. هادشي اللي كاين. شفت هاد الكيكه هادي ساعة الصراحة تجمعوها ليا وقالت لي راه زعما ماشي جديد ماشي ديال دابا، وقلت لها صافي بلاش صافي، وما كتبش ما ديت حتى شي حاجة من هاد المخبازه. ومشينا هنايا شديتها لكم ساهيه. هي شافتني تعكسات قالت لك تمشي بالكسوة والبرده. البنات مازال دابا الشميشه في العشية كيبرد الحال، وفاش كنا جايين عرفتوا راه سمت البرد. ايوا صافي البنات نوصل عندهم ونكمل معاكم. وهنا البنات وصلت لعند صاحبتي. المهم هادو اللي كنت ساكنة عندهم، ديما كنقول لكم كنت ساكنة عند واحد الناس كاريه عندهم الله يعمر ليهم الدار، كنت كاريه عند ماماهم في البرج، فهمتوا كيفاش. وهادو سبحان الله العظيم شاءت الاقدار فاش رحلت للزيتون صابت وحده صاحبتي نيت هاجر ساكنة حدايا في الزيتون، وسارة ساكنة في مرجان السكنة. صافي جيت عندهم الله يسهل عليها مسكينه، عيطات ليا كمجموعة العائلة، درنا البنات الرفيسه ديال فرتاته. المهم ما عرفتش اغلبية كاين اللي كيعرفها كاين اللي ما كيعرفهاش، كاين الناس الغرب كيعرفوها بزاف، كتجي ما شاء الله غزاله. تجمعنا دوزنا واحد النهار زوين البنات. هيا خالتي نعيمه غتدعي معاكم وغتطلبكم، وانا عارفاكم قلبكم زوين، حيت في الصراحة ساره مسكينه يلا حلات واحد القناة، هي هذه ساره ما كتبش تبان معايا. وغنطلبكم عليها، الله يسهل عليكم ويفرحكم. ايوا البنات، لقيتيني وصلت عند صاحبتي وجارتي. المهم هادشي راه من ايام زمان حنا معارفين، راه ديما تنصور لكم معاها. عاد وصلنا لقينا chef cuisine هي تتوجد، ها هي. ايوا وجيت عندها وان شاء الله غنصوروا لكم القصيعه. راه هاجر كتسقي لنا القصيعه. وبغيت نطلبكم واحد الطليبه، الله يسهل عليكم. هي مسكينه يلاه حلات قناه. شوفوا هذا الوقت صعاب، سوا اللي عنده سوا اللي ما عندوش، الله يكون في العون. وتا هي راجلها زعما غير خدمة على قد الحال. المهم هذا الوقت محتاجه ال money كما بغات تكون عمر. فالله يسهل عليكم. غادي نقول لكم سميت قناتها وغنحطها لكم في اول تعليق. المهم سمحوا لي بنات ما كنكملش معكم الهضره، تبارك الله الوليدات والصداع. قلت لكم يلا حلات مسكينه قناتها، يلا يكون في العوان. شوفوا ما انسان لا حوجه لهذا اليوتيوب الا وكيكون محتاج. فان شاء الله دابا تعرفوا كلشي مع الوقت. نتمنى من الله تفرحوها. يلا حلات مسكينه القناه، باقا كتحشم، باقا كانت هذه شحال بدات فيها وحبسات ما بحال تلفات. ودابا الله يسهل عليكم، دخلوا اشتركوا في قناتها وتفرجوا لها في الفيديوهات. غير بعدا تكمل داك الشرط الاول ديال 1000 abonnés، وخصها 4000 ساعة باش يلاه تفعلها القناه. عاد الا جاب الله التيسير تبدا تخلص. اجركم لله، وهذه العواشر ما غتخسروا والو، الله يجازيكم بخير. هنا المهم راه اختها هي اللي كتسقي لنا، هذه صحيبتي هاجر هي اللي كتسقي القصيعه. ايوا هادشي. وهاجر هي كتسقي لينا فرتاته كتحط عندي. ايوا المهم تدير اللمسة. ساره طيبات وهاجر كتسقي. عطيتها. شنو عطيتيها؟ غتشربها هاجر، كتشرب ما تخافيش. انا قلت لك كون درتي الزلافه وهزيتي بيه. لا ها هو من هنا هاجر. هذه راه مزيانه ساره اختي، هذه مشى لها الرزق. لالوش. زيدي هنا، ها هي هنا بانت لي باقا ما مجبوداش. نزيد لها مريق. هو درنا كوكو ديال المراق. ما غاديش تضيع، نشربوها. جوج كوكو صافي. لا شاطي عطيني شوية نديها ونخبز وحيده لبنتي. وهبطات قريصه لا شاطت المرقه. بقاوني دايرة كوكو، بقاو عليا شوية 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 شوية، زدنا كوكو اخرى. ايه ما تقدرش. دابا هادي وكوكو اخرى. خلطات. سيري تقيت. هادي الثاني ما درتش فيه. درتي لنا حتى حاجة. ها هي العطريه داتها راسي. غير سير ماشي مشكل. زيدي ساره تجي فين ما تجي تحط لنا هاجر، فين ما كتجي كتحط، ما كطيب ما حتى حاجة. ويلي هاد الكومبا ديال تنشرو باش تشهروا. ايوا صافي. كتحطي انتيا معروف عليك. ويا البنات ويا الميمات ويا الخواتات. عرفتوا هاد صاحبتي اللي دارت اليوتيوب دابا اختها مسكينه. البنات غنرغبكم الله يسهل عليكم، غنخلي لكم الرابط ديال قناتها في اول بعدا. انا اللي كنكون معاك ال partenaire ديالك. هادي صاحبتي هي اللي كتكون معايا ديما ساكنة حدايا. الدرب. وهاد رفيقة الدرا ديالي صرفقاتني اللي قلتوا لي بعدا هاجر ضربك ما تخلي. قالت لي وهاتي هاجر راه ضربك وما تخلي لي يضربك. طلع لي الدجاج. ايوا واختها مسكينه اللي عاد حلات قناة، الله يسهل عليكم. غنطلبكم دخلوا عندها شجعوها توصل بعدا ديك 1000 abonnés وعاونوها على السوايع ديك 4000 ساعة. الله يرحم لكم الوالدين. انا عارفاكم كتبغيو اختكم سناء، ما تردوهاليش في وجهي. غنخلي لكم الرابط ديال قناتها في اول تعليق. يلا عاد سربي جانا الجوع. ودغيا هنايا البالكون دغيا هادشي تيبرد. شوفي ماما قالت لك غادا تجلس. صافي تمشي خالتي نعيمة. عندك واقفة معاكم. خالتي نعيمه صوت تسمع في الفيديو. ماشي مشكل. غنشهر. دعي مع المشاهدين. دعي معاهم. الله يسركم، الله يسر لكم الامر. امين. الله يسهل اللي بغى شي حاجة يا ربي يعطيها له. امين. وهاد العواشر يا ربي. ويدوز لكم ربي وليداتكم على خير، الامتحانات على خير، النجاح، اي حاجة بغيتو ربي غيعطيها لكم في هاد العواشر يا ربي. الله يسر لكم. البنات هذه خالتي نعمه تنقول لكم فاش كنت كنتوحم كانت مسكينه كتهبط ليا الماكلة، وهي راه كنت ساكنة عندها، كنت واحد السايبه مني ما كان. لا واخا هكاك ظريفة، الله يعمر بها بنتي. الله يسهل عليك. الله يرحم والديكم ويرحم والديها ويرحم لها المهمة ديالها. الله يخليك صحيحتك حتى هما الله يعمرها دار بصراحة. امين بنتي. الله يسر سنين وقيله وانا ساكنة. يا ربي اللي بغى شي حاجة ديال القناة دعموها. قولي لهم نعطيهم على صراحة. بنتي كدير القناة ودعيو معاها بنتي، وها انتم عارفين انتم وقفوا معاها مسكينه. الله يسر لكم الامر يا ربي. اللي دار شي حاجة يا ربي يدير له الخير، اللي ما دارش الله يدير له. وبقاي مرة مرة تهضري معاها في الفيديو واخا ما تبانيش، هضري معاها وتدعي مع البنات. واخ صافي البنات، ها هي خالتي نعيمه تقدعي معاكم. الله يسهل عليكم ان شاء الله يا سيدي ربي. امين. الله يسر لكم الامر يا ربي. الله يسهلها بنتي. امين. نتوما وهاد البنية والجميع يا ربي. الله يرحم لكم الوالدين، جوديه منكم بنتي. ها هي رغباتكم خالتي نعيمه، الله يسهل عليكم. غنخلي لكم الرابط في اول تعليق، وهكا فاش مرة تهبط عندي مرة لا جيت راه نصور لكم معاها ان شاء الله. حنا نسقيو القصيعه ونكمل معاكم. ايوا هنا البنات، المهم راه ما صورتشها لكم في الطبلة في الصراحة، حيت صافي كاينين العائلة. صافي هنا زيناها اختي بالاشير وزدنا لها مريقه، جات ما شاء الله تبارك الله. ضربنا هاد القصعه يا البنات، ما نضناش عليها، ما شهيتكم ما كرهتكمش تكونوا معايا. وكليت انا واحد الطبسيل ديال الكاشير، راه عرفتو عمرناها بالكاشير وقطعنا طبيصلات وحطيناهم، كلينا تبارك الله ما شاء الله. وهنا يا اختي من بعد ما كلينا راني مشيت في حالتي لداري، وشاركت معكم اختي هاد اللقطة راه فاش كان المنتخب لعب، مشيت انا اختي وزماني قرة عيني. ها البنات كنا بصراحة مشينا لمرجان تقدينا شي حاجة، مشينا لكارفور قال كاين فيه شي تخفيض، ساعة ما لقيتش فيه الصراحة، ولينا مشينا لمرجان وخرجنا ولقينا هاد القهوة جالسين فيها العائلات. قلت لها اجي نتفرجوا غير deuxième mi-temps، ما première mi-temps لقيناها دازتنا. خدينا اختي غير حليب باللويزه، ياسين جاي مع واحد البشكيطه في جيبو، واش بعنا يا البنات الضحك. فاش دخلنا المرجان قال لي انا ناخذ باش ندوز، خدينا غير الحليب باللويزه اختي على قدر جهدنا 28 درهم. المهم راجلي خرجني وداني الكافي تفرج في الماتش، قال لي قولبوني، قال لي شافوني انا ضعيف جابوا لي داك البريق صغير، انت جابوا لك بريق كبير. بصراحة عندهم داك الشيء متول، تيجيبوا لك هكا البريقات، ماشي ديك المرة خديت حليب باللويزه في بلاصة اخرى، اللويزه هكا الطاس ومفرتين لك فيه اللويزه والطاس غير صغير وعفتو غالي، 4 بينا 4 les tasses صغيورين ب 1700 ريال باش تحسبوهم لينا. ايوا هنا لا، هنا 28 درهم هاد جوج بريقات ديال الحليب باللويزه. وياسين فاش دخلنا المرجان خدا واحد البسكوي دارو في جيبو، مع كيبيعوا هنا غير داكشي ال pâtisserie، petits pains ولا داك ال fourré، المهم داكشي اللي عندهم حلوات الكريم وداك التخربيق. قلت له انا لا بارك علينا حليبه على قد الميزانية، بارك علينا. هو يبدا يجبد من جيبو ياكل، قلت له لا حطها بعدا فوق الطبلة، قلت له عرفتي لا شافوك غيجيو يجريو علينا. جايب معاك خبزه بدوازه، قلت له راه غيجريو علينا، خشي داكشي في جيبك ما خصنا مشاكل. عاد هز داك البسكوي خبعو في جيبو تيجبد وياكل تيجبد وياكل. واحد اللحظة درت هكا في جنابي، ها انتم حدا وغتشوفوا، شوفوا هنا راه تايمضغ. درت واحد اللحظة هكا في جنابي وانا نلقاها وعطاني وحده، قال لي دوزي دوزي. وانا نلقى طاحت له وحده في الجيب، قلت له غتفضحنا يا المصيبة وغيديونا اليوم فين نترباو، راه غيقول لكم منو تجيب الماكلة من دارك خصك تاخذ من عندهم. بقى كيضحك قال لي يا عتقي عتقي عتقي، لاباس ما جالس مورانا حد، كاينه غا ديك الشجرة هي انا شتها هنا. انا قلتها له، قلت له بسكويه طاحت. شوف كيقلب شكون تيشوف فيه، عرفتوا شبعنا ضحك. واخا ندير لكم عليا الضبابه، المهم راه يبان لكم الحركات. ايوا يا البنات المهم دوزناها بصراحة شبعناها ضحك. كان فيا حتى انا الجوع، ما خرجت البنات بلا ما ندير الاوطي وجاني الجوع، ولكن تفرجنا الحمد لله في الاخر اختي ربحنا وفرحنا ومشينا للدار ما تعشيناش يا ربي، ديت ساندويتشات حقاش مشينا معطلين، مشينا معطلين. هنا فين قلت لكم وئام راه كانت هي وريتاج في دار صاحبتها في عيد الميلاد، وحنايا جينا كنقول له هنا، قلت له داك الشيء راه غريزة كلشي كيفرح، ويقول لي راه واحد قال لي والله ما نتفرج فيهم. قلت له انا علاش؟ هو هنا تيعاود لي، قلت له علاش؟ قال لي غريزة، وبدينا كنضحكوا. قلت له زعما رديتيها ليا. هو المهم البنات الانسان اللي لقى شي وقيته يخرج يضحك، هو هنا رضى ليا قال لي غريزة، قلت له نقلتيها غا مني. نقلتيها غا مني وقلتيها حتى انت. المهم تفرجنا فرحنا، شربنا اختي حليبه باللويزه، سخنا مصيرناتنا. خاش البرد البنات ما تقديش تاخدي عصير، حيت راه كانوا هنا هاد النهار هذا كانوا لعبوا في 8 الليل، وحنا كنا دخلنا قلت لكم première mi-temps دازتنا، كنا في وسط مرجان وسمعناهم تيغوتوا دوك اللي كيخدموا في مرجان كلهم جالسين كيتفرجوا في دوك البلازمات خدامين oui. قلت له صافي ماركاو. ايوا حنا خرجنا كملنا اختي في هاد القهيوه، صراحة عجباتني هادي البنات، راه في مرجان اللي جيت محمد الخامس، القهيوه اللي في جنب مرجان والله الا زوينة، وتا ال consommation رخيصة بمقارنه مع بلاصة اخرى. قلت لكم الطاس ديال الحليب بتقام علينا غالي دابا لا. طلق الا ما تماركاش غنقطع. Calme, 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 calme. مبروك علينا، مبروك ياسين. ماك سمعتي فيا انا شكي بك المتتبعات. دابا نمشيو للدار. تشدني هكا. الدار الدار. شد القمه نسيب. سير للدار سير. عويشه عويشه الدريويشه. عندك تصوري. صايبوها. قال لي عندك تصوريها، مالا نديروا لها الاشهار. كما يجيب لاجي ميكانيك يصلحها لكم. شوها.com. صافي يلا سير على الله. ها عويشه، ها قالوا عندك تصوريها، علاش ما نصورهاش؟ مالها طوموبيل طوموبيل فيات. يلا ما نقريسون. ها لا عييتي انا نسوق عليك انا. اويلي هادشي زايدة الصقع. ها هي ناري مالها غادا زايدة. وراك تشوفي دابا انا حبريه كي غتولي. خلينا نشطو حتى حنا معاهم. طوط طوط طوط. واخا عندكم هذيك البوله غير وحده دايرها دايرها ماشي مشكل.